كان عايش حالة صعيبة، خدمته باهتة والحياة كدوز عليه قاصحة. وفي نهار من الأيام في الشركة المدير بدا كيغوت عليه حيت كتأخر في واحد الورقة. ياموشتو كان كيقول في خاطرو: لو كان عندي القوة ديال توكت كون ضربتو كسيدة ومسحت به الأرض، ولكن ما عندوش القوة وداير راسو تحت. وفجأة هو كيتهزق دخل مدير الفرع الكبير وقال ليه: صاحب الشركة بغاك يا مشتو. أنا؟ هو. المدير كان باين عليه خايف، وفعلا مشى يا مشتو عند الرئيس. الرئيس اللي سميتو نوغي قال ليه: عندك شي فكرة كيفاش الشركات كيتنافسوا؟ لا، كاين واحد النوع ديال المواجهات السرية في اليابان سميتها مباريات كينغان، فيها الشركات كيجبدوا مقاتلين وكيخليوهم يتقاتلوا، والشركة اللي كتربح كدير اللي بغاو من الاخرى. يا مشتو تصدم وقال ليه: شنو؟ واش بصح؟ نوغي كمل: حنا عندنا مشكل مع شركة على أرض مهمة، كنا جايبين واحد مقاتل شارس ولكن اختفى، والوحيد اللي نقدر نتوقع شكون هازمو هو توكت. هنا فهمنا أن توكت دخل في الموضوع. نوغي نادى على واحد من برا ودخل توكت. توكت ويا مشتو كيعرفوا بعضياتهم. نوغي قال: هذا ممتاز، غادي يسهل علينا بزاف، وعين يا مشتو يكون هو الواصي على توكت في المواجهة الجاية. يا مشتو ما كانش باغي، لكن توكت قال ليه: تافقنا أنا وياك شركاء. يا مشتو سكت ومشاو ياكلوا بجوج. بعد ما مشاو السكرتيرة ديال نوغي قالت ليه: واش نتيقوا في هذا الراجل؟ شكون قال لك راه قوي؟ راه ممكن يخسر لنا 100 مليار. نوغي جاوبها: أنا حاس به، هو اللي هزم المقاتل ديالنا، خاصنا نختبره، وهاد 100 مليار راه قليلة قدام اللي جاي. تاني نهار مشى يا مشتو عند توكت لدارو ولقاه ساكن في واحد البلاصة مهجورة كيدير ماكلة من خنزير بري. لكن فجأة دخلوا جوج ناس من الشركة المنافسة جاو يصفيو توكت قبل الماتش. الأول قال خليه ليا، وحاول يضرب توكت، ولكن توكت صد الهجمات وعطاه قضية خلاه طايح في الأرض وقال ليه: راك مخليت بلاصة لتحت بدون دفاع بحال شي مبتدئ. تاني جاي يتقدم، ولكن اللي طاح شدو من رجليه وقال: هذا ديالي، أنا اللي كنقتلو. وهداك التاني بحدة خدشاتو يدو طلع منه الدم وقال توكت: أنا ما جيتش نتهرس معاك دابا، جيت نعرف طاقتك، بغيتك تكون حاضر غدا، حيث أنا اللي غادي نحطمك. اسمي لهتو. توكت حماق وقال: اتفقنا، نشوفك في الماتش. تاني يوم جمعوا الرؤساء وبدات أول مواجهة ديال توكت، وكانت هي اللي غادي تحدد واش غادي يبقى مقاتل باسم شركة نوغي ولا لا. فالمنصة كيتفرجوا فيهم أغنى تجار اليابان، ويا مشتاك يقول: أنا وصلت لهنا بالغلط، بغيت نمشي. لكن في الواقع كل شي كان كيتسنى يشوف واش لهتو غادي يكسر توكت والمعركة غادي تكون نارية.